وين يا حوت؟ قدام ابوك؟ حاولت بدي انزل اتحمم واجيب لنا شويه ميه هيك نحمم الاولاد ونغسل الغسيل. ننزلنا على البحر ملناش الا منفس، ولو انه خطر بس ايش بدنا نعمل؟ بدنا نتنفس، بدنا نغسل الاواعي. وبنيجي عشان على البحر عشان نعبي مي لحمام لجالي، عشان زي ما انت شايف المي مقطوعة يعني. والله بنعاني كتير كتير يعني بدنا في اليوم 20-30 قلم، هذا أقل شيء. وعندي سيدي مريض وستي مريضة وأبوي مريض وإلي أخو كمان مريض معاق شوية يعني نضطر احنا كمان المياه مالحة، ما انتم عارفين كمان في قطاع غزة بشكل عام نسبة الأملاح عالية جدا والكلور والترسيبات فيها، مما بنضطر احنا نشتري المياه المفلترة ولو انها غالية، لكن مضطرين ايش بدنا نعمل يعني. The Israeli army is still besieging Al-Shifa hospital, the largest medical complex in the Gaza Strip, after claiming they had eliminated Hamas bases in the area previously. The Israeli forces are still operating aggressively inside the buildings of the facility and its vicinity, causing a great deal of damage. Israel has rejected a Hamas proposal for hostage release in exchange for an agreement that would end the war.